अहबाब के सामने तिलावते कलाम इलाही के लिए दाते सुखन देता हूँ। फखरुल कुर्रा, शम्सुल कुर्रा, क़ारिए कुरान, बुलबुले कुरान, मेरी मुराद, मेरे इंतहाई मुखलिस दोस्त, लाहौर से हमारे आए हुए मेहमान मोहतरम जनाब क़ारी मोहम्मद आबद सल्फी साहब, वो आए और तिलावते कलाम इलाही पेश करें। क़ारी मोहम्मद आबद सल्फी साहब। والله بكل شيء عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي
إنه يعلم الجهر وما يخفى بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا قل هو الله أحد الله الصمد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق الله العظيم की फैसला है की फैसला फैसला की होया
माशाल्लाह इंतहाई खूबसूरत आवाज़ में तिलावत कलाम इलाही पेश कर रहे थे कारी मोहम्मद आबिद सल्फी साहब। ए कुरान तेरे चाहने वाले न रहे, ए कुरान